إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي. قال لك هي دي رقم 27 في هذه الكلمات، وكأن ربك يقول هي في 27 حتى مطلع الفجر، وسلام هي حتى مطلع الفجر. في نهاية كلمتي أتوجه إلى الله سبحانه وتعالى أن يبارك في الحاضرين أجمعين، وأن يتقبل منا ومنكم سائر الأعمال، كما أتوجه إلى الله سبحانه وتعالى أن يتغمد الفقيد الراحل بواسع رحمته عمنا الحاج صادق أبو فاضل، وأن يبارك في أولاده وفي الحاضرين. أسأل الله أن يغفر له ويرحمه، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله، اللهم اغسله بالماء والثلج والحرج ونقيه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاتنا وسيئاته. بارك الله فيكم جميعا، اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا